ايه ده؟ انا بدور على انا مصطفى اتخبطت في ايه؟ الله الله الله. ايه ده يا مصطفى؟ باب ده باب. ايوه ايوه مزنوق في باب مش عارف يخش. ايه ده؟ جمال ده ايه جمال ده؟ ايوه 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 لقى حاجة لقى حاجة كده لقى حاجة. ايوه لقى الباب من تحت بيتفتح. يا سلام يا سلام. مش محتاج اشرح والله الفن هو لوحده بيشرح ما شاء الله. عاش يا درش عاش يا درش. تعب الباب نزل على رجليه. يا سلام يا سلام فتح الباب كده فتح الباب. الله الله الله. لا باب يا مصطفى يا مصطفى كل ده ما هو في باب اهو يا مصطفى اهو الباب اهو يا مصطفى ادخل يا مصطفى الموضوع سهل اهو يا مصطفى الموضوع سهل اهو. ازيك يا درش عامل ايه؟ حبيبي منور الدنيا الحمد لله. مصطفى حسين طبعا اخونا وصديقنا وفنان ممثل رائع و راجل بتاع بنطومايم كده مدرب رائع جدا جدا. اتفضل مصطفى اتفضل اقعد. منور درش